افيك لو كوتش اون فا تو فير باش نجيبوا اللاعبين اللي راحين يعاونونا في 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 في, في الشامبيونا، راح يمدوا ان بلس. ولهذا الانصار، الغضب تاع الانصار نتفهموه، لان الوضعيه تاع الفريق في, في, في الترتيب وضعيه صعيبه، ولكن احنا نديروا كلش باش ان شاء الله نحسنوا النوعيه تاع الفريق، وان شاء الله بقدوم اللاعبين الجدد نقدروا نديروا فريق اللي يقدر يخرج من الوضعيه هذه، لانها وضعيه صعيبه. La situation elle est compliquée, pas catastrophique, parce que nous sommes des professionnels, notre staff avec Bezaz en tant que directeur sportif, on est des professionnels et on sait ce qu'il faut pour avancer et pour faire remonter le CSC dans les hauteurs du classement.